بس ما شلونكم صار. شباب؟ شلونهم شلون الشباب؟ الاحوال؟ اقصر اوه. شو أخبارهم؟ شلونك؟ شلون الاحوال؟ زينين؟ شلونكم؟ منو عازم ثاني؟ شلون واحد؟ شنو هذا أمريكا؟ عازمني وهذا عازمني. ليش مو انت عازمة وانت عازمة؟ نفس الشيء جيب واحد. احكوا الصدق، ليش؟ نفس اخوي هذا اعتبره. الله والنعم على راسي، والنعم منكم. شلونكم؟ من يا منطقة انتم؟ قبله. هلا وكل الهلا. شلون هالقبله؟ زين الحمد لله. شلون اجواء رمضان وياكم؟ صايمين؟ صايمين؟ يا اخي تحبون الشعر لو ما تحبون الشعر؟ تعرفون هذا الاستاذ منو؟ ما شايفيه؟ ابد؟ بعد الاسف والله، لا ما يحبون الشعر. هاي مو خوش. هاي لا مو ما خوش. اشعر. هسه واحد طلع شايفه. زين. لا هسه منو حافظ منكم شعر؟ والله انا ما احب الاشعار. انه طلع ما يحبون الشعر. بس تباوع. ايه ما قل لي زين. شباب، الوالد موجود ان شاء الله، يسولف لكم عن ايام زمان، كلمات كذا. ها؟ جلطة يدور. ان شاء ان شاء الله الله ما بي الا السلامة يا العافية. رب. عمر. يلا. سامعين بكلمه حزه؟ ما جيت الا هالحزه؟ شنو يعني؟ وقتها وقتك تجي. يعني الوقت. إيه. زين والله زين. زين زين. زين. هسه جاوبوا. تستاهل وعاشت ايدك. زين الهدية لمن نعطيها؟ لا هو بعد جاوب. يا جاوب. هو اقول لك هنا راح تبين الخوه، واحد يعطيها للثاني. شكرا شكرا لكم. شباب.